داخله في اطار توسيع القاعدة ديال الرياضيين في هذه المنطقة ديال الشاويه والجهه، بحيث ان هذه الرياضة هي رياضة حديثه بالنسبة لنا في هذه المنطقه، ولكن دارت récemment في المغرب les environs ديال 4 5 ans. هي كتعطي اشعاع رياضة الاشخاص المعاقين في هذه المنطقة هذه، بحكم ان هذه الرياضة هي رياضة النخبة ورياضة تعتمد على التقنية والعقلانيه كذلك. المشكل اللي كاين فيها هو كاين المشكل ديال الكراسي المتحركة، ديال الثمن ديالها جد باهظ، وكتطلب تداريب متواصله، المعدل ديالها 4 ساعات في النهار، يعني كتبغي مجهود كبير. يعني ممكن نعتبروا هذه التظاهرة هي النواة ديال الانطلاقة ديال هذه ان شاء الله في مدينة خريبكه، بحكم عندنا الارضية وان شاء الله كاين النادي التنس ديال لوسيكا في شخص الرئيس ديالو المكتب المسير ديالو، انهم كيرحبوا بالاشخاص المعاقين انهم يمارسوا في هذه الارضية هذه. شكرا.